الحاجه الاخطر والاهم في دي موضوع سينا كان فيه عساكر امن مركزي، موضوع البدرشين فيه عساكر امن مركزي. انا في حاجه مهمه جدا بناشد فيها اخونا السيسي ربنا يبارك له، انه يمنع تجنيد الغلابه دول في موضوع الامن المركزي، لانه حتى من الناحيه الدستوريه في تصريح للوزير الداخليه امبارح انه ما فيهمش حد امن مركزي، كلهم مجندين. لو سمحت يا استاذ عاطف، لو سمحت يا دكتور، انا بتكلم عارف بقول ايه، مجندين في قوات الامن او الامن المركزي. خلاص، مش دول مجند، لانه في حاجتين، قوات امن وامن مركزي، دول عساكر امن مركزي وعساكر درجه ثالثه. انا جندهم من اساسه ليه؟ في خدمه الشرطه. المفروض اداء الخدمه العسكريه واجب وطني مقدس طبقا لنص الدستور القديم والجديد وطبقا لنص الاعلان الدستوري. انا اجيبه اوديه في خدمه الهانم والباشا ليه؟ يعني ما عندنا شاهد عيان قضيه السخره بتاعت حبيب العدلي اللي اتحكم عليه فيه، ده اكبر شاهد على انه دول كانوا شغالين في خدمه الهانم والباشا. اقل ضابط عنده 4 5 6 مجندين، واحد للخضار، واحد للعيال في المدارس، وواحد بيغسل رجلين الهانم، واحد يكنس لها الشقه، وواحد بيروح للبيبي يهويله. يعني الستة دول. طب نشيل رجلين الهانم دي عشان مش لا مش هشيل رجلين الهانم، مش ده حقيقي. مش لايقه. ده حقيقي، لا لايقه، ده لايقه. ده في عساكر جت تبكي مر الشقه بيلبسها الجزمه. ده كارثه. ده واجب وطني؟ ده خدمه عسكريه؟ اصل انا مش القضيه، انا مستعيب ده للظابط، مش مستعيبه للعسكري يا حبيب قلبي. وليه؟ وفي يعني سؤال تاني كمان مهم، ليه بينقوهم من القرى الفقيره او الاكثر فقرا؟ عشان يبقوا مطيعين، عشان يبقوا يعني في منظومه غلط. انا بقول للمشير السيسي